السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع الدرس ديال اليوم غادي يكون عن كيفية إنشاء سيرة ذاتية احترافية، مما لا شك فيه أن السير الذاتية أصبحت من الأشياء الضرورية، خصوصا بالنسبة للطلبة، لأنهم كيكونوا أمام مشوار دراسي كيحتم عليهم أنهم مثلا يقدموا دي ستاج، يقدموا دي فورماسيون، بعد انتهاء المشوار الدراسي يقدموا الوظائف. وماشي غير بالنسبه للطلبه، حتى الاشخاص عاديين، حيث ان النظام ديال التوظيف في هذا العصر هذا كيحتم على اي شخص انه يكون عنده سي في. فاش كنقولوا سي في كنقولوا يعني الوجه ديال داك الشخص او لا الشيء اللي كيعبر على الشخص اللي تقدم لذاك الوظيفه او لذاك البوست او لذاك الفورماسيون. انا هنا اليوم غادي نعطيكم واحد لو سيت اللي كيقدم سير ذاتيه جاهزه. هي سير ذاتيه انا كنشهد عليها انها حقا احترافيه وسهله. كيكفي انكم تقوموا بالاستبدال ديال داك المعلومات اللي كيكونوا في هذا السير بالمعلومات الخاصه ديالكم. انا غادي نعرض لكم الخطوات اللي خصكم تقوموا بها، واللين ديال هذا السيت غادي نخليه لكم من تحت الفيديو. اذا هذا هو السيت اللي تحدثت لكم عليه. اول ما كتدخل اللين ديال هذا السيت كيعطيوك هنايا مجموعه ديال الاختيارات. الا بغيتي تيليشارجي هاد السيره الذاتيه هي في موجوده هنايا، هادي غنختاروا بحال هكا. هنايا كيعطيونا كيتم التنزيل ديالو يعني بشكل سريع. هنا هانتوما كتشوفوا كيعطيو بزاف ديال لي زانفورماسيون. هنا يمكن لك انك تبدل الصوره ديالك، تدخل لي فورماسيون لي زانفورماسيون ديالك. هنايا لادريس، نيميرو تليفون، جيميل اي تو. هنايا كي خصك تكتب السميه ديال داك لو بوست ولا ديال داك لو طرافاي ولا اللي انت باغي تدفع ليه. هنايا الا كانت عندك شي اكسبيريونس بروفيسيونيل كتدخل لي زانفو ديالها. هنايا بالنسبه لي زيدوكاسيون ليدوكاسيون اي لي فورماسيون اللي عندك، هنا كندويو على لي ديبلوم ايتترا. وهنا كيعطيو مجموعه ديال النصائح. هادشي كيتمسح اون فوا انك دير لو سوبريمي راه كيتمسح. هادشي تا هو كيعطيوك لو شوا باش انك تمسحو. هنايا كيعطيوك تدخل معلومات على لي لونغ. هنايا كيعطيوك لونغ ماتيرنيل، دونك دير عرب ولا اي لغه اخرى. حنا في المغرب عندنا لونغ عرب. هنايا لي لونغ الاخرين هنا كيعطيوك بالنسبه لي نيفو ديال هاد لا لونغ على مستوى لا ليكتور، على مستوى المهم جميع المستويات. وهنا كيعطيوك بحال دي زانفو على هاد لي نيفو، مثلا A1 من A1 حتى A2 كتعتبر انك utilisateur élémentaire، B1 B2 utilisateur indépendant، وداكشي غادي بحال هكاك. من تحت عندنا لي كومبيتونس اون كومونيكاسيون ايتترا. الا بغيتي تخليها بغيتي تزولها ماشي مشكل. المهم انت كتبقى محافظ على لي زانفورماسيون اللي كتشوفهم انهم ضروريين. هنايا لي كومبيتونس نوميريك. بالنسبه لي كومبيتونس اورغانيزاسيونيل، المهم هادشي غتخلي فقط لي كومبيتونس اللي كتشوفهم بانهم كيتواجدوا عندك. هنايا الا بغيتي تخلي، الا كان عندك بيرمي كوندوير يمكن لك تضيفو حتى هو، ولا ما كانش عندك بلاش. المهم وهنايا كيعطيوك لي زانكس بالنسبه الا كانت عندك شي اتيستاسيون على شي اتيستاسيون ديال شي لونغ درتي سونتر شي لونغ، عندك اتيستاسيون ولا ديال ان ستاج ولا ديال شي فورماسيون وبغيتي تزيدها في هذا لو سي في، هما كيعطيوك هذا الشوا هذا. كذلك بالنسبه للنماذج الاخرين
كيكفي انك تكليكي عليهم و بحال الشكل ديال هذا اللي سبق. دونك غادي دير تيليشارجي، كتيليشارجيه هنا كتبدل الصوره، كتحيد هذه كتدخل الصوره ديالك. هنايا لي زانفو ديالك، هنايا ليكسبيريونس بروفيسيونيل، هنايا لي لوجيسيال اللي كتشوف راسك انك كومبيتون فيهم ولا هذا. بالنسبه لهاد لي كولور انك يمكن لك تحكم فيهم، كتجي لهنا كدير رومبليساج دو فورم وكتختار اللون. هنايا غامق شويه دونك هكا، و اولا الا كنتي زعما عندك نيفو اكثر كتزيد. بالنسبه لهادو ديال البورسونتاج حتى هو كتكليكي عليه دو فوا، كتمشي الفورما دو لا فورم اوتوماتيك، كتمشي لا تاي لارجور كتبدل. هنا راه عندنا 100%. الا كنتي كتشوف راسك انك زعما عندك نيفو مزيان في لونجلي غتخلي 100%، كان عندك قل كتكتب مثلا 50، ها هي فين دارت 50 وكتبقى غادي بحال هكا كنت كتصحح لي فورماسيون. كذلك بالنسبه زعما النماذج وحدين اخرين كيعطيوك زعما البوسيبيليتي باش انك تيليشارجي اي سي في شفتيه انه مزيان او لا كيناسب البروفيل ديالك. هنايا نفس الشيء كتبدل هاد لي زانفورماسيون الخاصين بك. في الاخير كنتمنى يكون هذا الدرس فادكم، و كيف ديما الى عجبكم هذا الفيديو ديروا ابوني وجيم الفيديو، وشكرا وبالتوفيق للجميع.